السلام عليكم خاوتي، اليوم عندنا Golf 8 GTD l'année 2022، راهو فيها ال problème الشهير تاع ال cockpit يقعد يشعل ويطفى هكا. دوك réparer خونا نوري لكم ال résultat. السلام عليكم، هاي ليك la Golf 8 GTD اللي كان فيها problème تاع ال cockpit. انا سقمنا le problème، دركا تقدر تبدل les vieux كيما تحب. درنا l'activation تاع pack complet تاع les options cachées، l'antibrouillard مع الجهة تبراكي فيها، les vieux تاع الجولف 8 R تاع la version sport، l'angle de braquage، ال vieux تاع ال off-road يافيشيك l'angle de braquage تاع les pneus تاعك، يقدر يطفي ويشعل الضو كيما يحب، ال lane assist avec mémoire كي ديزاكتيفيها نتاع الشعل وحدها، طوموبيل نايضه تقدر تفتحها وتغلقها كيما حبيت بلا confirmation de verrouillage bip sono، les feux de jour تقدر تطفيهم وتشعلهم كيما حبيت لهنا من ال poste ديالها، éclairage route، هاي ليك feux de jour تقدر تطفيهم وتشعلهم كيما حبيت، وبزاف les options اخرين خاوتي. وبلا ما ننساو خاوتي، درنا l'activation تاع l'IoT في كلش في l'écran d'origine تاع الطوموبيل، qualité ما شاء الله. السيتي خطير، التسديده الاولى للحارس، الخطوره. مرحبا بكم خاوتي.